اهلا بيكم في حلقه جديده من جوه الصيدليه. بناء على رغبات ناس كتير جدا بعتت لنا نكمل النهارده سلسله الحلقات اللي كنا عملناها عن البواسير، الناسور العصاصي، الناسور الشرجي، والنهارده الحلقه الرابعه اللي هنتكلم فيها عن الشرخ الشرجي. ناس كتير بعتت وقالت طيب ايه هو علاج الشرخ الشرجي، وناس كتير من اللي بعتت وردينا عليها في الكومنت وكان عندهم شرخ شرجي فقالوا طيب ايه العلاج اللي ممكن نستخدمه. فقلنا خلينا نسهل على الناس اكتر ونعمل حلقه تكون سهله ومبسطه ونتكلم فيها عن الموضوع ده من غير كلام كتير ولا مقدمات. انا عمرو ابو بكر وانت بتتفرج على من جوه الصيدليه، ويلا بينا نبدا. يلا بينا. ولان اكيد دعمكم بيفرق، فكل دوسه على اي زرار سواء كانت لايك او انك تعمل شير لمحتوى الفيديو ده مع اي حد ممكن يستفيد منه، ده بيدعمنا جدا جدا جدا. في صندوق الوصف كمان هتلاقوا لينك لصفحه الفيسبوك والانستجرام علشان نبقى على تواصل دايما مع بعض ويوصل لكم كل جديد. ادخل اعمل لايك واعمل انفايت لكل اصحابك وحبايبك ان هم يبقوا معانا. شكرا ليكم من كل قلبي على دعمكم. عمرو ابو بكر. لو حابب تتفرج على الفيديوهات وتفهم اكتر الفرق، لان الموضوع كله متداخل عن البواسير والناسور الشرجي والناسور العصاصي، فانت ممكن تروح ترجع للفيديوهات دي، هي موجوده كلها في بلاي ليست واحده كده. ايه هو الشرخ الشرجي؟ الشرخ الشرجي عامل بالظبط لما يكون انت ماشي وايديك اتحكت في حرف الباب او حرف الحيطه، الحته المبززه دي، فتروح مجروحه. ممكن الجرح ده ينزل منه نقطه دم وممكن ينزل منه دم كتير، وعليها لو جت عليها شويه كولونيا او برفيوم او اي حاجه ممكن تتلسع وتحس بالم رهيب جدا جدا جدا. بالظبط هو ده نفس الحاجه اللي بتحصل في القناه الشرجيه. القناه الشرجيه قناه حساسه جدا جدا جدا، والفضلات الصلبه اثناء الخروج بتحتك بالاغشيه دي وبتقطعها. خصوصا بقى ايه لو عندك امساك، بيبقى الموضوع شويه صعب. احيانا بيكون القطع ده زي الخربوش، حاجه صغيره كده، واحيانا بيكون حاجه لجوه بتبقى قاطع الاغشيه وواصل لحد اللحم من جوه. الشرخ الشرجي هو مش حاجه صعبه قوي زي الناسور والحاجات التانية، وحاجه سهله جدا. علاجه تقريبا بياخد من 3 ل 5 ايام وبيروح. لكن في حالة الإهمال أو في حالة استمرار الإمساك لفترة طويلة، الموضوع ممكن يتطور ويعمل مشكلة. أسباب عبارة عن إيه؟ الأسباب هو الإمساك ومع دفع الشخص للفضلات المتحجرة في القولون. الفضلات وهي طالعة بتكون صلبة، ممكن تاخد في وشها أي حاجة وتجرح، فده برضو بيسبب شرخ. أما السبب الثالث بيكون الناس اللي مش متعودة على أكل الحراق، وتيجي في مرة كده وتاكل حراق، تاكل وجبة من هنا ولا من هنا، تقعد في الحمام فترة طويلة. الاسهال في حد ذاته ممكن يعمل شرخ. طب ازاي ممكن يعمل شرخ؟ لان انت لما بيبقى فيه ميه كتير جدا بتبقى نازله مع الستولز او الفضلات، الميه دي بتبدا تخلي الانسجه سهل ان هي تتجرح. فعشان كده سواء الامساك القوي او الاسهال القوي ممكن الاثنين يكونوا سبب من اسباب الشرخ الشرجي. شايفين ان الاسباب اصلا مش اسباب قويه قوي، بس هو سبحان الله هو بنسبه 80% بيكون الامساك. خلينا نتكلم عن الاعراض. بعد الحمام الشخص بيبدا يحس بالم حاد شويه. الالم ده بيبقى شبه الابر، بيبقى معاه حرقه بسيطه كده، وبالالم ده ممكن يستمر من نص ساعه لحد 5 ساعات على حسب ايه، على حسب هو خربوش صغير ولا قطع. العرض الثاني هو احساس بالحكه، تبقى حاسس ان انت عايز تحك المكان على قد ما تقدر. العرض الثالث وهو ممكن تلاقي بعض نقاط الدم ممكن تنزل انت تشوفها في الحمام، ممكن تلاقيها على ملابسك الداخليه. الاعراض دي خليني اقول لك انها ممكن تكون متشابهه بشكل كبير جدا مع البواسير، غير ان البواسير اللي يفرقها ان بيكون فيها يبقى عندك احساس بالتقل، في تقل كده من ورا، وبتحس الالم بيكون مزمن وبيقعد فتره طويله. بسرعه نروح رايحين دلوقتي على العلاج، وده اللي اغلبكم بيهمه، بس هرجع واقول تاني منين نقول اسباب مش هنعرف نعالج. اول حاجه لازم نعالجها ونعالجها كويس ونعالجها بسرعه جدا هو موضوع الامساك. في علاج الامساك لازم ناخد في بالنا ولازم نفكر في الموضوع كده، ان انا لازم اعالج حاجه تشتغل دلوقتي، ولازم اخد حاجه على طول المدى. اللي هستخدمها دلوقتي حاجه ملينه زي ايه؟ زي اما حبوب السنه، شاي السنه، ممكن استخدم البيساكوديل زي الدولكولاكس، ممكن استخدم شراب زي اللاكتيلوز شراب. كل الحاجات دي بتاخد من 6 ل 12 ساعه قبل ما تدي تاثيرها. هستخدمها لمده قد ايه؟ هستخدمها لمده 5 ل 10 ايام. في خلال الفتره دي ببدا استخدم حاجات تلين الموضوع معايا بشكل دوري، وتبدا تحاول تحرك المعده عندي بشكل بسيط كده شويه عشان ابدا يقلل عندي الامساك. حاجات زي ايه؟ حاجات ممكن تدي مفعول مثلا بعد 3 4 ايام زي قشور السيليوم او ما يعرف بالسيليوم هاسك، واللي موجود في الصيدليه. ممكن تلاقيه في الصيدليه تحت اسم سيليوم هاسك، وممكن تلاقيه في براند مشهور اسمه الفايبو جل، وممكن تجيبها من عند العطار، تجيب شويه تحطهم على ميه وتشربهم. ممكن تحطهم على اي حاجه، هي مجرد ما بتنزل الامعاء بتعمل كده زي الجيلي، بتمتص ميه وتكبر تعمل زي الجيلي، تبدا تضغط على القولون
القولون، تبدا تزود الحركه فتضغط لحد ما الفضلات دي تطلع. واحنا يمكن هنتكلم في فيديو كامل الاسبوع الجاي عن الامساك وازاي نعالجه بشكل حلو جدا. هنيجي تاني حاجه في العلاج عندنا هي مغطس الميه السخنه. هنجيب حاجه تقدر تقعد فيها، نحط فيها ميه سخنه تكونش فتره، نحط معاها ملح انجليزي او الملح الخشن، ونحط عليها مطهر، سواء المطهر ده بيتادين او ديتول او اي مطهر عندك في البيت، ونقعد فيها لمده 10 دقائق مره واحده في اليوم لمده اسبوع. ثالث حاجه معانا هو كريم للاستخدام الداخلي، هنجيبه من الصيدليه، هو اسمه بروكتوجليفينول. الكريم ده ليه برشحه؟ لان فيه كورتيزون، والكورتيزون معروف ان هو هيقلل لك الحكه ويقلل لك الالم، ودي بتبقى المشكلتين اللي عند الناس اللي عندهم شرخ شرجي. ودوروا على اي كريم يكون موجود عندكم في البلد اللي انتوا فيها يكون فيه حاجه جديده اسمها 2QR كومبلكس، اتكلمت عليها في فيديوهات كتير جدا. 2QR كومبلكس ده اختراع موجود في الهيموكلين، موجود في المالتي جين، موجود في كذا براند، بس على حسب البلد اللي انتوا فيها. الحاجه دي بتساعد على الالتئام بشكل حلو جدا جدا جدا، وليها تاثير مضاد للبكتيريا جميل جدا. هنستخدم الكريم دهان داخلي 3 مرات في اليوم، وبعد كل مره تدخل فيها الحمام هتبدا تستخدم الكريم. الكريم ده بيبقى معاه ابليكيتور، بيبقى معاه كده حاجه بتركب تدخل في فتحه الشرج لجوه وتبدا تعصر الكريم فيبدا يدخل لجوه. مش لاقي الكريم ده عندك فممكن تستخدم حاجه اسمها هلام الصبار. بتجيب الصبار تاخد الهلام اللي جوه. هلام الصبار من الحاجات اللي بتساعد على الالتئام بشكل حلو جدا وطبيعي وموجود مرمي في الشوارع، فانت ممكن تجيبه. الحاجه الوحيده اللي انت هتاخدها كاقراص ولازم تحافظ عليها، لازم تحافظ انك تقوي الاوعيه الدمويه. ايه اكتر حاجه بتقوي الاوعيه الدمويه؟ ممكن ناخد حاجه زي الدافلون 500 حبه مرتين في اليوم لمده 10 ايام، او نستخدم فيتامين سي. فيتامين سي بتركيزات 1000 مللي جرام في اليوم، مضاد للاكسده وبتساعد انها تقوي الاورده الدمويه. هنستخدمه لمده قد ايه؟ هنستخدمه لمده شهر. يبقى انا كده اديت روشته كامله لعلاج الشرخ الشرجي. الروشته دي بتقول ايه؟ بتقول ان انا اجيب ميه احط فيها ملح واحط فيها مطهر، تكون ميه سخنه اقعد فيها لمده 10 دقائق مره في اليوم، عشان دي بتبقى مطهر من جوه وتنظف لي الموضوع وتعمل على انقباض الاوعيه. هستخدم معاها فيتامين سي. فيتامين سي عشان يقوي لي الاورده، تركيز 1000 لمده شهر مره واحده في اليوم. هجيب كريم من الصيدليه، يا اما هجيب حاجه اسمها بروكتوجليفينول، يا اما هجيب حاجه اسمها هيموكلين او الاكتيجيل المالتي جين. لقيته كان بها، ما لقيتوش في الشارع وانت ماشي هتلاقي الصبار، خد الهلام بتاعه وابدا استخدمه كجل، هايل جدا في موضوع التئام الجروح. هتعمل ايه كمان؟ ناقص لك حاجه واحده اللي هو نعالج الامساك. هتعالج الامساك ازاي؟ يا اما هتاخد حاجه تشتغل دلوقتي زي حبوب السنه او حبوب الدولكولاكس او شراب اللاكتولوز، وهتاخد حاجه معاها زي الفايبر زي قشور السيليوم. ممكن كل يوم تاخد معلقتين او 3 معالق، هيبقوا كفايه جدا مع كوبايه ميه، وهتلاقي نفسك ان شاء الله في خلال اسبوع بالكتير جدا الشرخ الشرجي اللي عندك راح والتئم ومش عندك اي مشكله. بس حافظ ان ما يبقاش عندك امساك وما يجيلكش امساك تاني، وانك تحافظ على انك تقوي الاورده الدمويه. شايفين الموضوع كان بسيط وسهل، فما تقلقوش وما تخافوش، اي حاجه في الدنيا ليها حل. دمتم طيبين، دمتم سالمين، دمتم في رعايه الله وامنه. اشوفكم على خير في الحلقه الجايه من جوه الصيدليه.